تروق يا عم. انا مش فاهم. انا عيله صغيره ما ينفعش تكلمها بالاسلوب ده، احترام ده احترام. طب انت مش هتشتري حاجه يعني؟ اعتبرها زي اختك الصغيره. انت ما عندكش اخوات بنات؟ يلا بنت امشي يا بت. بس يا عم يا عم مديش ايدك عليها قلنا. يا عم ما تمدش ايدك عليها يا عم. انت انا يا عم ما تمدش ايدك عليها قلنا. انت مالك انت؟ ده متسوله. يلا يا عم امشي. يلا بنت امشي يا بت. يا عم يلا امشي. امشي يا عم يلا. ولما يبقى معايا فلوس كتير هبقى اديها لك والله العظيم. انا اسفه المره دي ما كانش معايا فلوس. ماشي. لو ما معكيش فلوس يبقى خديها خالص. خلي ال 100 جنيه. خدها بس يا عم. فلوس يبقى تعالى هاتيها. خدها بس. خلي ال 100 جنيه معاك. خدها بس يا عم. خليها معاك. خدها بس. خليها بس معاك. عشان بس يعني ايه ما تشيلش كل الحمل اللي عليك. خد بس. بعد اذنك يا صاحبي بس اديني الشنطه ده. انا ماليش دعوه بيها يا عم. اديني الشنطه ده بس. اديني الشنطه ده. تخليني اضربها ليه؟ يا عم تروق بقى يا عم. يا عم روق بقى الله يسترك. ما عنديش شنط للبيع انا. طب هو انت الوحيد اللي بتعمل كده؟ محدش يتدخل. محدش يلا يا عم. حاجه ثانيه؟ لا شكرا. بس حاجه ثانيه بتعالى. حاضر. شكرا يا عم. بص يا صاحبي بس استنى، عايز اصرحك بحاجه. عايز اقول لك ان كل دي كانت تجربه انسانيه، وان كل ده اصلا كنا بنصور ونرتاش من ساعه ما دخلت عليك من الاول الفيديو خالص. كل ده كان تصوير. بص كاميرا في العربيه هناك. بص بقى محمد، قول للناس عنوانك عشان الناس تجي لك. هنا في لعبه عيال. المكان فين بقى؟ ما هنا في الجلاء، في شارع الجلاء. بصوا يا جدعان، الراجل ده مكانه في المنصوره في شارع الجلاء. المحل اسمه لعبه عيال. تعالوا اعملوا معاهم الصح. اهم حاجه انت مش محتاج اي حاجه. حبيب قلبي يا احلى محمد.